صباح الخير، صباح الفل. اليوم باش نطيبو كسكسي باللحم العلوش وبالخضرة في نفس الوقت، لكن كل حاجة وحدها، خاطر كسكسي باللحم العلوش ما يحبش الخضرة، وانا عندي ضيافة اليوم يحبوا الخضرة، باش نطيب هكا وهكا. رصتلي تبعوني. حطوا زيت، كسكسي يحب الحقيقة راهو الزيت. حطوا الزيت يسخن شوية. عندي ضيافة اليوم تجي بحذايا. البارح مشينا عملنا سهرية طيارة، الحقيقة ربي يبارك له محمد جبالي، عطانا سهرية حلوة على الآخر، تعدت سهرية باهية على الآخر، عدينا جو باهي. استناو الزيت يسخن شوية. اليوم حد bien sûr توانسة الكل، ما نعرفش علاه التوانسة الكل يا نهار الجمعة يا نهار الأحد يطيبوا كسكسي. أنا الحقيقة ديما نهار الأحد نحب الكسكسي. استناو الزيت يسخن شوية. طقس اليوم سخون محلاه، واحد بعد الفطور ماذا بيه يخرج يعمل حتى قهوة ولا كويس تاي على البحر، affaire باهي. الزيت عاد يتقلى شوية، فلفل، ما يلزموش الزيت سخون برشا باش ما يتحرقش، يسيب الكحولية متاع الزيت. Bon، حليت الفاح في شوية ماء، حطيت مغرفتين طماطم، مغرفتين ونص خاطر طيب برشا كسكسي، نص اللحمة، فلفل اكحل، نص مغرفة كركم، شوية ملح، الملح تتحكموا فيه قد ما تحبوا هكا هو، والفلفل الاكحل في الاخر هذاك، والملح هكا هو. هذا نتاع الكسكسي، وهذا نتاع الكسكسي بالخضرة زاد كيف كيف، presque نفس الفاح. اما الكسكسي باللحم العلوش ما يحبش برشا فاح. هنا حطيت التبل والكرويه راس الحانوت في الخضرة، في الكسكسي باللحم العلوش ما حطيتش. هذا توقع هكا ريحه الفلفل ما شاء الله خرجت. خلي شوية. لا هذه الخضرة بسباس يجي في الكسكسي بنين على الاخر. سفناريا، قرع الاخضر، كهو بصل، حطيت حاجات اخرى كهو. وهذا الكسكسي باللحم العلوش شوية بصل شوية حمص كهو. ونحطو شوية بصل. هلا نحطو لحم العلوش. بسم الله. خلي شوية. توا باش نحطو الخضرة. ريت ما صعبان لي انا، كل واحد ناخذ له بخاطره. هذايا انا surtout راجلي ما يحبش الخضرة بكل، الغالب surtout في الكسكسي ما يحبش الخضره. هذا الفاح نتاع حليته في شوية ماء. انا ديما الفاح نتاع الكسكسي نحله في شوية ماء، surtout الطماطم. Voilà. نحط الماء، بعدين نزيدو شوية ماء. Voilà. خليه يغلي. باش نحطو الفاح. فما شكون يحط القرفة، أنا الحقيقة ما نحطش القرفة على الملوك. الحمص خليه يتقلى شوية. حطوا تو الخضرة. ثم شكون قال لي حط لنا البسباس، حطيت البسباس القرع الاخضر. هي الخضرة بنينه الحقيقه، الخضرة الكل. انا حتى الكرنب نحبه، اما ما حطيتش الكرنب. هاي حلو ما. ريحه خرجت ما شاء الله. Bon تو باش نمرق. خليتيه شوي ونفورو كسكسي. نفور الكسكسي. نزيدو شوية. طبعا نحط شوية زيت. نحط شوية زيت. الجارة باش نعاودو نكسكسوه شوية ماء لا يكون بارد لا يكون سخون. Voilà. نحطوه في الكسكسي توا. الريحة ما عندكمش فكرة، هذا ما شاء الله ريحة كسكسي. عندي كسكسي تونسي وحده يجيب عليه. توا ديما نغطي الكسكسي باش يجيكم كعبة كعبة، ديما تعملوا له هكا وتغطوه، خلوه يفور على راسه، يجي كعبة كعبة. المنديلة تشربك الباخ نتاعو كله، ويجيكم شايح ويجيكم باش يشربكم الصوص. كهو هكا خلوه هكا يفور على روحه، ويكون خضرة قاعدة تطيب، اللحم قريب يطيب.